أثر عطر النور بالعمر مشوار، والأمل مكسور والقدر دوار. عيون الحيران وقلوب الغرقاني حلوا صبح الليل يطل من الأسرار. قاسي يا زمان عقلوب مشتاقة تتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي يا زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان لفتات البراء. يا جور الإيام عالحب والحنين، وسكوت السلام عالقلب الحزين. يا خبز ومزروع عم يشرب الدموع، رح يضحك بزهور ولو كان بتشرين. قاسي يا زمان عقلوب مشتاقة تتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي يا زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان ولفتات البراء. سعيدة. كمان مرة سعيدة. سعيدة. كيفك يا ست؟ مثل ما انك شايفة، ولا أتعس من هيك. ياسمينة مقدرة ظروفكم وجاي تطمن عليكم. أنا فكرت إنه العلاقة اللي كانت بيناتنا انقطعت. جاي تطمني أو جاي تشفقي علينا؟ ما تحملوني ذنب منه ذنبي. احترامكم موجود وكرامتكم بعدها محفوظة بقلبي. ولادي ما قدروا يتحملوا هالكارثة ياسمينة. ولا أنا. منشان هيك إذا بنتعاون سوا بنرجع بنعيش عيلة وحدة. مع بيك الحائد ويلي ناوي ينتقم ما في أمل. مع كل هالقساوة أنا لمست عند إبراهيم باشا معدن صافي وطينة لينة وقلب طيب. هيك كان من زمان، من زمان. ايه، الأهل بياكلوا الحصرم والولاد بيدرسوا. اسمعني سامر، أنا وأنت النسب واحد والدم واحد والروح وحدة. رح تبقى ابن عمي من لحمي ودمي حتى لو طربقت السما على الأرض. بعدك بتحبيه؟ لآخر يوم من حياتي. في بنت عاشت بدون أم، بدون بي، عاشت كل أيامها بالتعب والقهر والعذاب. كانت خادمة عند باشا، وهالباشا حبها رغم فقرها ورغم أنها كانت مجهولة النسب بدون اسم عيلة. منحها كل العطف وكل الحنان وكل الحب اللي كانت محرومة منهم. هالبنت بعدها بتحبه وبتحب التراب اللي بيمشي عليه. بدونه ما في فرح ولا راحة ولا سعادة ولا حياة. مع كل هالمال وكل هالجمال وأبوك حدك، كنت ناطر إنك تتغيري. ما بيغيرني إلا اللي خلقني. رح تبقى بقلبي كل العمر. اللي رح يبقى بقلبك إنسان ما عنده حتى وردة يهديك إياها. كلمة لطيفة منك بتسوى عندي ورود العالم كلها. الكلمة اللطيفة قادرة تسمعيها من كتير أجمل مني وأغنى مني. سمعتها منك يوم اللي كنت أنت قادر تحب اللي أحلى مني واللي أغنى مني. الأيام تغيرت والأدوار تغيرت. اليوم أنت فوق وأنا تحت. بعدك فوق وبعدني تحت، وما بيرفعني لعندك إلا كلمة حب منك. يعني بعدني بحبك وبعرف إنك بتحبني، وبعرف إنه الحاجز اللي بيني وبينك هو عزة نفسك وكرامتك. صح ياسمينة، صح. أنا انجرحت كفاية، ما بقى عندي إلا الكرامة وعزة النفس، ولازم حافظ عليهم. لازم تعرف إنه الجرح اللي صابك صابني إلي كمان. أنا ما اخترت إجي على هالدنيا، ولا اخترت بيي، ولا اخترت قدري، بس أنا بإرادتي حبيتك، وبإرادتي انغرمت فيك، وبإرادتي رح أبقى وفية إلك ولحبك. بعدك بتحبني؟ ما بعرف، أعطيني فرصة حتى أفكر. قلت بدك تفكر. ولا لحظة بطلت حبك حتى أفكر. أنا كنت ضايع ولقيت إنه بدونك رح ضل حزين وضايع وتعيس. أنا ما شفت الفرح إلا وقت اللي حبيتك. يعني رح نعيش سوا؟ حنعيش سوا من دون ما أكون تقيل وعالي على زوجتي. لازم ابني مستقبلنا بعرق جبيني. لازم اشتغل وأسس وأمن لك حياة كريمة كمان بعرق جبيني. من عرق جبينك رح تكون أطيب لقمة بكلها بحياتي. صحتين. لحظة من فضلك. نعم. صار لي مدة ما شايف إلا الهم على وشك، شو القصة يا نجلة؟ شو في بهالدنيا غير الهم يا حكيم؟ الهم الكبير راح، الحرب خلصت والناس عايشة فرح السلام، إلا أنت. خدني قد عقلي يا حكيم، السلام هون وهون. سلامة عقلك يا نجلة، الفهم فضلوه على العلم. أنت بنت واعية وفهمانة. ومقهورة. خير؟ مقهورة على نادر وياسمينة، حب جمعهم والمال فرق بيناتهم. ياسمينة بنت الحياة، يوم اللي ما كانت تعرف مين نادر قصت شعرها ودفعت لي إياه ثمن أتعابي. ياسمينة بنت وفية ومغرومة بابن عمها، والدم عندها ما بيصير مي. بعرف، بس نادر مصدوم وضايع واخد على خاطره. نادر شاب عصامي. فسر لي أكتر. نادر عنده كرامة وعزة نفس، بده يعيش من عرق جبينه، ما بده يكون عالي على ياسمينة. ما حدا بهالدنيا قادر يحفظ له كرامته وعزة نفسه قد ياسمينة. صحيح، ما لازم يتركها ويكسر بخاطرها. ما حيتركها ولا قادر يتركها. ياسمينة عند نادر هي العقل والقلب والوجدان. أنا بصدق كل كلمة بتقولها، طمنتني. الله يطمن قلبك يا حكيم. الله يطمن القلوب كلها ويحنن قلب إبراهيم على خيه. الله يسمع منك. كيف بدك تتركنا وتروح؟ تحرمني من شوفتك يا ابني. رايح حتى ساعدكم وشيلكم من هالبيت الضيق. رايح اشتغل واسعى حتى تعيشوا احسن. وضروري ببيروت يا نادر؟ يا بيي بيروت هي العاصمة، مثل ما بتعرف بعد الحرب صار في فرص عمل كتير كبيرة، وأنا بعرف لغة تانية، فالشركات بحاجة لواحد مثلي. ايه بس يمكن تتشرد وتضيع تحت وما تلاقي شغل. بيروت بعد الحرب غير بيروت قبل الحرب. يلا. موفق يا نادر، الله يحميك. الله يحفظك يا بيي. أمي ما بدي وصيك يا ابني، انتبه على حالك، تبقى طمني عنك من وقت لوقت. حاضر حبيبي. كان لازم تودع ياسمينة. أنا خايف إذا بكيت غير فكري وابقى، كرمال هيك ما ودعتها، ما بدي أشوف الدمع بعيونها. بدل ما تساعدني لحتى تنسى نادر، أخذت عن بيت أهله بإيدك؟ فتحت كل قواميس الطب وفتش على حبة دواء تشفيها من حب نادر، للأسف ما لقيت. أرجوك ما تستخف بعقلاتي. كنت حابب ألفت نظرك إنه الحب ما له دواء، وأنا بهالحالة ما بقدر ساعدك. العقل هو الدواء. ياسمينة لازم ترجع لعقلها مش لقلبها. لازم تكرههم مثل ما أنا بكرههم. مين الأكبر بالسن؟ أنت ولا خيك؟ أنا. وما بدي أسمع أي كلمة عنه. يا باشا نحن شرقيين، والخي الكبير بياخد محل البي، والبي إذا غلطوا ولاده ما بيشردوا. سكر دينية، ما بدي أسمع شي بقى. حاسس بالذنب؟ أبداً، هيدا وقت الحساب مش وقت العاطفة. بكفي يا بيي، بكفي. أنا فكرت الأيام السوداء راحت من حياتي، أنت جيت وجبت أسوأ منها. أنت وحيدتي، وما إلي غيرك بالدنيا. اللي ظلمك لازم ينظلم. إذا ناوي تحقد، الحقد بيرتد على صاحبه. إذا ناوي تأذي، الأذى بيرتد علينا. بالدنيا في ثواب وفي عقاب. العقاب للثواب يا بيي، مش للهدم. هدم خيك وولاد خيك. كان همك الوحيد إنك تشوف ياسمينة سعيدة. ياسمينة اليوم أنا شايفها أتعس بنت بالدنيا. عشت كل عمري بلا أهل، واليوم كمان بدك ياني أعيش بدون أهل؟ أنا مستعد أشتري لك الضيعة كلها حتى يكونوا أهلك. المال المال المال، دايما المال. أنا مستعدة أتخلى عن كل شيء حتى أعيش بمحبة وتسامح وسلام. ياسمينة، ياسمينة. سامر، شو جاب سامر لعندي؟ شو جاي يعمل؟ سؤالك بمحله. فعلا شو جاي يعمل؟ سامر؟ جاي لعندك، مستعدة تستقبليني؟ يا ريت يا سامر، يا ريت. بحطك بقلبي. ما بدي اشوف وجه من وجوهك كان عندي. اطلع من بيتي. طلبك مرفوض يا عم، أنا هون باقي. نعم؟ هيدا بيت عمي إبراهيم باشا أبو قمحة، ما حدا له حق يطردني منه. ليك ما تجبرني استعمل قوة معك، روح من هون. أنا قلت كلمتي وما رح أتراجع عنها. باقي يعني باقي. شو هالكلام الواقح اللي عم بسمعه؟ كلام طبيعي من ابن الأخ لعمه. أنا جاي لعندك وراسي مرفوع. شو جاي تعمل عندي؟ جاي اشتغل، أنا عندي خبرة بالزراعة. ما لك شغل عندي. أنت بحاجة إلي، بحاجة لخبرتي. زراعة تقدمت كتير، قليل اللي بيعرفها حتى أنت. إذا ما رح تروح من وجهي رح تندم. حتى ما أندم رح روح من وجهك، بس مش لبرا، لجوا. وإذا طردتني من الباب رح أرجع من الشباك. ما شفت أوقح من هالولد. هالولد بيفهم وبيعرف إنه كرامته من كرامتك، وبيعرف إنه حامل دمك واسم أبو قمحة عائلتك. قلت لي نادر أبو قمحة؟ نعم، نادر أبو قمحة. شو اشتغلت قبل اليوم؟ صراحة ما كان في مجال للشغل، الدنيا كانت حرب. متعلم منيح وقادر على وظيفة محاسب. إذا بدكم محاسب أنا مستعد أشتغل من اليوم. تفضل تاني. عندنا شغلة المحاسب منها ورا المكتب وبس. بمشي حسب النظام. نحن بنشتري الخضرة والفواكه بكميات كبيرة. حيكون من واجباتك توقف على اللبان وتسجل الوزن. ما في مانع أبداً، أنا متحمس للشغل. كل الناس متحمسين للشغل، لكن أنت شهاداتك بتشفعوا فيك. تفضل. حاسس إنك رح تعطيني وظيفة؟ كمان لازم تتواجد بسوق الحبوب وسوق اللحم. ما في مانع. كمان مثل ما قلت لك، نحن بنشتري بالجملة وبدنا نسجل الأوزان والنوعية والثمن. شغلة هينة كتير. كل يوم بدك تفيق الساعة 3 بالليل حتى تحضر السوق الساعة 4 صباحا. موافق؟ من الليل رح أكون بالسوق الساعة 4 الصبح. أول يومين ما رح تكون لوحدك، في موظف حيشرح لك أصول الشغل بالكامل. كنت رح أطلب منك هالشي. تفضل نطور برا، هلا بيوصل الموظف وبيتعرف عليك. شكرا. كلي يا أمي كلي. ياسمينة، ياسمينة. نعم بيي. أمك عم تقلي كلي. بعدين باكل. عم ناكل هلأ، ليه بدك تاكلي بعدين؟ اللقمة ما عم تنبلع معي، بعدين باكل. أكيد نادر هو السبب. أيمتى بدك تشغلي عقلك؟ أيمتى بده يكون عندك منطق سليم؟ شو بيقول المنطق السليم؟ بيقول إنه اللي زعلك وهانك وكسر بخاطرك كسر رقبته. واللي حبني بكل صدق وإخلاص، كيف بعامله يا بيي؟ ما حدا قادر يكون مخلص وصادق معك إلا أنا، بيك يا ياسمينة. عشت كل العمر مع بنتي ولا يوم صرخت عليها بهالصوت العالي. غدروا ببنتي يا نجم، عذبوها وقهروها. تصوري لو أنا مت بالجبهة شو كانوا عملوا فيها؟ كانوا حطموها وأكلوا أملاكها بالباطل. بعيد الشر عنك، الحمد لله على سلامتك يا إبراهيم. أنت حي يا بيي، نشكر الله أنك حي وجيت حتى تسعدني، بس أنا بعد ما شفت شي من هالسعادة. طعمي بنتك يا نسب، خليها تاكل منيح، ما بدي إياها تمرض. ياسمينة ما تستعجلي كثير على بيك يا بنتي يا حبيبتي، الوقت كفيل يصلح كل شيء. كثير قاسي على خيه ولد خيه. شوية صبر يا بنتي، شوية صبر يا ياسمينة. شو قصتك اليوم؟ بعد ما عرفت شو قصتي، نادر راح على بيروت بدون ما يودعني. تفضلوا ارتاحوا، رح نوصل له خبر لناظم أوغا. ناظم عنده أخلاق، صديق محب ووفي. بضل أحسن من خيك. بصراحة أنا رح كون كتير مخجول منه. بينك وبينه صداقة عمر، أكيد رح يحس معك ويقدر ظروفك. على كل حال ناظم ما برد اللي طلب. كيفك ناظم آغا؟ اشتقنا لك، طمني عنك. ماشي الحال. كيفك سمية؟ مزعوجة شوي، يمكن نغير الأوتيل. تفضلوا تفضلوا. قلبي عندك يا ناظم، أيمتى رح يخلص عمار هالبيت؟ مش مطول كتير. عظيم، هلأ ريحتني. السكن بالأوتيلات مش كتير مريح. أكيد سمية ما بترتاح إلا ببيتها. كيف عرفتوا أنهم نازلين هون؟ اللي بيسأل ما بيضيع. أنا ما كنت متوقع هالزيارة. زيارتنا واجب يا آغا. ما سألتيني عن نادر؟ مش ضروري. كنت تحبيه؟ كنت. الظروف المادية اللي انتو فيها هلأ نستني إياه. الناس لساناتها طويلة وعيونها واسعة. سمية رح تنخطب من أفندي. مبروك. بالحقيقة يا ناظم، مع إنك خيي وصديقي، بس جاي ومخجول منك. تفضل سامعك. عم فكر اطلب منك 10 دهبيات دين لبين ما الاولاد يكونوا بلشوا يشتغلوا، واكيد رح اوفيهم باقرب وقت. انا وقتي ضيق وعندي موعد مهم. سمية، ما بصدق ما بصدق ما بصدق. قومي يا كريمة، ساعدني، رجلي مش عم يحملوني. تفضل. شكرا يا نجلة. صحتين يا حكيم. بتريد شي تاني؟ لا أبدا. الظاهر الجو معوكر بين إبراهيم ونسب. مزبوط، نسب عطول بتلومه على قساوته مع بنته. معها حق، شبعت هالبنت عذاب. ما حدا عم بيستوعب كلامي ولا حدا عم بيفهمني. عشت العمر كله وأنا عد الأيام والشهور والسنين وأنا عم بحلم بيوم الفرح والهنا، يوم اللي أشوف بنتي ياسمينة عايشة بالعز بأرضها ببيتها بأملاكها. جيت لقيتها عم تخدم الناس اللي لازم يخدموا عند إجرها. وين العدل يا نسب؟ العدل إنه بنتي تعيش مبسوطة ومرتاحة بعد هالسنين من العذاب اللي ما كان يعرف يخلص. العذاب خلص يوم اللي ضميتها لصدري، يوم اللي ضميتها لقلبي، يوم اللي طمنتها وأمنتها من الناس اللي استغلوها وهنوها واحتقروها. نادر حبها وكان يعملها كتير منيح. أي معاملة يا نسب؟ معاملة الأسياد للعبيد؟ جماعة كانوا عايشين عم بياكلوا من خيرات ياسمينة، من رزق ياسمينة، من أموال ياسمينة. بدل ما تكون تاج فوق راسهم عملوها خادمة عندهم بدون ما يستحوا بدون ما يخجلوا. هيدا الشيء ما بينطبق على نادر، صدقني يا إبراهيم. نادر ما كان قديس، كان مثله مثل الباقيين. ياسمينة بنتي هي الملاك وكلهم مثل الدياب. هالإنسان واعي ونشيط وبيفهم. كلهم لاحظوا هيدا الشيء. من زمان عم فتش على واحد مثله وبيعرف لغة تانية. ايه نعم، بيعرف فرنساوي، بيقرا وبيكتب وقادر على الترجمة. بيستاهل يكون أكثر من محاسب. سوء تقدير مني. اليوم بدي الكل يحترموه ويقدروه لأنه حيصير مسؤول عنكم. بصراحة هالشاب بيستاهل يا مدير. من اليوم ورايح حيكون نادر أبو قمحة هو الكل بالكل. كأني فهمت منك رح يكون هو المدير؟ صحيح هو المدير وأنا صاحب الشركة وبس. هيدا المركز بده شباب وأنا عمري ما عاد اسمح لي. تفضل. قالوا لي عايزني. صحيح، روح على شغلك سعيد. تفضل نادر، تفضل ارتاح. شكرا. لا لا مش هون محلك. عفوا مدير. تفضل ارتاح ورا المكتب. ورا المكتب؟ ايه نعم ورا المكتب. سلامة قيمتك وسلامة مركزك، بوجودك او بغيابك ما حدا له حق يقعد محلك. هيدا اذا كنت انا المدير، من اليوم ورايح انت المدير. من يوم اللي فت فيه على هالشركة ما طلبت منك شيء الا ونفذته، اذا بتريد تفضل محلك. تستاهل يا نادر، تستاهل، ألف مبروك. انت يا ولد تعال هون. خير؟ مين سمح لك تزيد عدد العمال؟ الأرض بدها مين يخدمها، عمال أكتر، خيرات أكتر وأكتر. عم تتصرف كأنك بأرضك. عم بتصرف بأرض عمي، عن خبرة ووعي وضمير. تجار السوق ناطرين إنتاج هالأرض، إذا خذلتهم بهالموسم، الموسم اللي بعده هن بيخذلوك. أنا ما حدا بيخذلني. بيخذلوك وبيعتمدوا على أرض غيرك، وهي بالزراعة سمعة سيئة كتير. والسماد؟ مين سمح لك تطلب 10 طن زيادة؟ أرضي طيبة وبتعطي كتير. الأراضي كلها تعبانة، غذيها بتغذيك. التراب عادة يا عم بيتكون من مواد بتغذي النبات، مثل الحديد، المنغنيز، البوتاس، الفوسفور، الأزوت وغيرهم. وحقل القمح شو ناوي تعمل فيه؟ انفلح وانزرع، مش ناطر حدا يذكرني بواجباتي يا عم. مرحبا نادر. هلا استاذ، تفضل تفضل. ترجمت كل المراسلات؟ كمان ساعة بكون خالص. عم بنفكر نجيب حدا يساعدك، ولكن اللي قادرين على الترجمة بالفرنساوي قليل كثير. ولا يهمك استاذ، ساعتين ثلاثة بعد الدوام ما راح يتعبوني ابدا. راح يكونوا مدفوعين، الساعة ساعة ونص. شكرا، هذا كرم منك. حظ الشركة كبير معك يا نادر، راح تكون مفاوض مع المسؤول بالجيش الفرنسي عن التغذية. مشيت المناقصة؟ مثل ما لازم، من اليوم ورايح نحن المسؤولين عن تموين الجيش الفرنسي باللحوم والحبوب والخضرة والفواكه. مبروك مبروك استاذ. كمان مبروك لك، الشركة ناوية تعمل معك اتفاقية لمدة سنة قابلة للتجديد. شكرا، بس بس شو؟ أنا قاعد بغرفة صغيرة وناوي أتجوز. إذا هالاتفاقية بتسمح لي إني آخذ بيت وأعيش فيه أنا وزوجتي، ما في مانع أبداً. طمن، البيت وفرش البيت على حساب الشركة، والاتفاقية فيها زودة 60% على المعاش. أنا مستعد أعطي كل وقتي لكم. شكرا أستاذ. والعروس موجودة؟ بنت عمي. وإمتى ناوي تتزوج؟ هلأ. طيب، امضي الاتفاقية وخذ إجازة 15 يوم مش أكثر. ما في شهر عسل؟ رجع بسرعة يا نادر، نحن عايزينك. ياسمينة. سافر عطر النور بالعمر مشوار، والأمل مكسور والقدر دوار. عيون الحيران وقلوب الغرقان حلوا صبح الليل يطل من الأسرار. قاسي يا زمان عقلوب مشتاقة تتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي يا زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان لفتات البراء. يا جور الإياب عالحب والحنين، وسكوت السلام عالقلب الحزين. يا خبز ومزروع عم يشرب دموع، رح يضحك بزهور ولو كانت تشرين. قاسي يا زمان عقلوب مشتاقة تتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي يا زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان ولفتات.